الله الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله سبحانه وتعالى. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه. الله الله يا رب يا رب يا رب يا رب. اللهم افتح عليك يا أستاذ. ما شاء الله. من الذين معك. الله الله ما شاء الله. والله يقدر الليل والنهار. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. اللهم جل جلاله يا الله يا الله ما شاء الله. علم أن لن تحصوا فتاب عليكم فقرأوا ما تيسر من القرآن. الله الله ما شاء الله ما شاء الله. علم أن لن تحصوا فتاب عليكم فقرأوا ما تيسر من القرآن. علم فقرأوا ما تيسر من القرآن. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. الله يفتح عليك ما شاء الله. علم أن سيكون منكم مرضى. الله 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 يا رب يا رب. وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله. الله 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 ما شاء الله. الله يفتح عليك يا أستاذ يا أستاذ ما شاء الله. وآخرون يقاتلون في سبيل الله. الطاروتي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. الله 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 يا رب. وأقرضوا الله قرضا حسنا. وآخرون يضربون
الله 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 ما شاء الله. الله يفتح عليك يا أستاذ ما شاء الله. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا. الله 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 أكبر. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. الله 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 ما شاء الله. اللهم بارك في صوتك. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. يا الله يا الله يا الله. الله أكبر. تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. واستغفروا الله. اللهم اغفر لي يا الله. واستغفروا الله. رب اغفر وارحم يا الله. إن الله غفور رحيم. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله سبحانه وتعالى. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. الله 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 ما شاء الله يا أستاذ. الله أكبر ما شاء الله. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. الله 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 ما شاء الله. لقد خلقنا الإنسان في كبد. الله أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. الله ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة. الله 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 الله. اللهم بارك في صوتك يا أستاذ. اللهم بارك في حياتك يا أستاذ إن شاء الله. وما أدريك ما العقبة. فك رقبة. الله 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 أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما. الله الله. وما أدريك ما العقبة. فك رقبة
الله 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 ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله آمين اللهم آمين ما شاء الله ما شاء الله يتيما ذا مغربة أو مسكينا ذا متربة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة الله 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 ما شاء الله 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 ما شاء الله ما شاء الله وما أدريك ما العقبة فك رقبة الله أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما الله وما أدريك ما العقبة فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما الله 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 فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة الله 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 ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة الله الله اللهم اجعلنا منهم يا الله يا الله والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة اللهم لا تجعلنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر ما شاء الله ما شاء الله ولله الحمد ما شاء الله ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الله والضحى والليل إذا سجى ما شاء الله ما ودعك ربك وما قلى لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى الله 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 ما شاء الله بارك الله في صوتك بارك الله في عمرك يا أستاذ ما شاء الله ما شاء الله ما ودعك ربك وما قلى ما شاء الله وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك
ما شاء الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوي ووجدك ضالا فهدي ووجدك عائلا فأغني. الله الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله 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 أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. बहुत खूब ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. ما شاء الله. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وصحبه الأخيار.